اهرب. ايه ده؟ تعبين الموتوسيكل ده مش مهم. بسم الله. يا ابن ايه يا انس، ايه ده بتستغفلنا كلنا كمان صائم وفاكرني مش هقول لابوك. اصبر عليا، ده انا جاي المخده وهنام لك هنا. ماشي. انت جيت؟ طب انا هنا نركب بسرعه. ايه ده؟ الفرامل فين؟ في عربيه دخلت في وشي. ايه ده؟ اخويا الحق اخويا.